أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟ الناجي، من اللي شديت القصر وكذا وانت نسيت روحك، فهمت الله؟ لا تعمل sport وكذا، لا تعمل voyage ترتاح بها اعصابك، فهمت الله؟ ايه حسرة كي كنت تخرج تعمل مصيد وتشد حويتات وتعمل بهم الكيف وكذا. يا ناجي شبيك يا اخي ولي تحكي وحدك؟ يا فتحية، تفكرت اياماتي قبل ما نجي للقصر وكذا. الله لا يردم هاك الايامات، شوف هالعز اللي عايشين فيه توا. يا فتحية مش فاهمة شيء انت وكذا، افهمت الله؟ الفايدة موش في العز، الفايدة في راحة البال وكذا. وانت شبيك ماكش مرتاحة؟ مانيش مرتاح، تي كنت نقاسي فيك انت وحدك وليت نقاسي في 12,000 واحد وكذا. بالله هكا، اش تقصد يا سي الناجي؟ فاش كنت قاسي؟ لا نقصد توحشت الخروج وحدي وكذا، وتوحشت المصيد، فهمت الله؟ شكون شدك عاد؟ برا خرج اصطاد. بالله انا وشكون وكذا، انا والقلص، فهمت الله؟ يكلم صاحبك حافظ يخرج معك كيما قبل. زعما والله فكرة وكذا، هيا نطلبوه. الو حافظ وكذا. نعم، شكون معايا؟ معك صاحبك الناجي. صاحبي الناجي؟ لا سامحني معلم، ما عرفتكش. نسيتني هكا، عشرة 49 عام وتقول لي ما عرفنيش وكذا. باي، شنو تحب مني تو؟ هيا برا نخرجوا نصطادوا كالعادة، فهمت الله؟ بالله ياكا، بعد ما فكولي رخصة التاكسي وقطعت لي خبزتي. يا حافظ يا صديقي العزيز وكذا، مانيش انا اللي فكيت لك رخصتك، وما على باليش بها الحكاية وكذا، مانيش فاضي لما حكايتك هكا الفارغة هذوما وكذا. فهمتك، ما لحد انا مش فاضيلك. أشكون الرئيس؟ تو هكا ما حبش يمشي معايا وكذا، اش عملت له انا، فهمت الله؟ خاطرني رئيس جمهورية، شنو ذنبي، فهمت الله؟ زايد ما يمشي معايا كان القلص وكذا. أقلص. نعم سيد الرئيس. هاي تمشي تصطاد معايا وكذا. سيد الرئيس كبرت راك، مش متاع الشيء هذا. وش هي المشكلة؟ حب نرجع نصطاد، تقبل كنت نصطاد وكذا. سيد الرئيس توا عرست راه ووليت رئيس جمهورية، شو يقولوا عليك العباد؟ الرئيس يصطاد في الكياس؟ شو نصطاد في الكياس وكذا؟ يا ولدي نقصد نصطاد الحوت، فهمت الله؟ سامحني سيد الرئيس، فهمتك بالغلط. قول لي شنو تقصد، فهمت الله؟ لا سيد الرئيس، نحشم ونقول لك يا سي الناجي. بالله قولوا كذا. سيد الرئيس يا ناجي انت وشكون قاعد تحكي؟ هاي باهي يجلس، قول لهم يجيوني نهار الثلاث الأربعة متاع الصباح متاع العشية وكذا. أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟